Omar الاخوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. واحد المنظر رائع بغيت نشاركو معكم. صراحة الموالف كنصلي دائما مسجد الحسن الثاني، ولكن اليوم كنتصادف مع السقف كما كتقولوا، السقف محلول ما شاء الله، جمال ما شاء الله. الاخوان شوف، هذا سقف مسجد الحسن الثاني هو محلول كما كتشوفوا، منظر رائع ما شاء الله. الله يرحم جميع المغاربة اللي صراحة ساهموا في بناء هذا المسجد. طبعا الله يرحم الملك حسن الثاني صاحب الفكرة. الاخوان هو كيتسد دابا كيما كتشوفوا، سبحان الله كيتسد بواحد الطريقة بطيئه. غنشاركوا معكم هذا الموقف اللي اول مرة كنعيشوه. كما قلت لكم دائما كنصلي الجمعة في هذا المسجد، ولكن اليوم يتصادف والسقف مفتوح وها هو يغلق مرة أخرى، سبحان الله. أنتم الإخوان كيتسد بواحد الطريقة اللي بطيئة جدا. أنتم الإخوان الاخوان يبقى غادي هكا حتى كيتسد كامل. donc هذا هو السقف ديال مسجد الحسن الثاني اللي عمرو ما شافو، وهو كيتفتح وهو كيتسد كما كتشوفوا الاخوان. وبالنسبة للسقف راه ماشي مفتوح على الاخر كما كيقولوا، راه كاين واحد الستار اللي هو زجاجي، كاين واحد الستار زجاجي ومن فوقو كاين الباب، شبكة هذيك. donc كما كيقول لي الاخ الكريم، قال لي هذيك شبكة طبعا باش ما يدخلوش الطيور للمسجد. هانتوما الاخوان تقريبا دابا راه وصل النصف، غادي وكيتسد وكتظهر ديك النقوش العجيبة ديال الصانع التقليدي المغربي اللي عمره ما شاف مسجد الحسن الثاني والسقف ديالو كيتسد. الاخوان ها هو كيتسد دابا في هاد اللحظات. dommage اللي ما كاينش اضاءه كافيه، كان المنظر غيكون اكثر روعه، ولكن مع ذلك الحمد لله منظر رائع الحمد لله. بغينا نشاركوا معكم الاخوان. حتى الناس كلشي كياخذوا الصور كما كتشوفوا، الجاليات الناس كلهم صلاو، ولكن يستاهل صراحة، معلمه تاريخية كتخلد مهارة الصانع المغربي. donc اخوان دابا راه كيتسد حتى من الجهة الاخرى، كيبان لي بانه جاي كيتسد بجوج كما كتشوفوا. في الاول كان غير الباب اللي من هنا اللي كيتسد، او السقف اللي من هنا، دابا بجوجهم كيتقاربوا. si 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 تا هو كيتحرك، شي تا هو كيتحرك، سبحان الله. شوف شوف هانتو اخوان. donc راه السقفين من لهي ومن هنا، واحد الشكل كاين على برا الفوق الاخوان ما شاء الله، واحد العمل، واحد الصناعة تقليدية ما شاء الله. هانتوما الاخوان داكشي automatique électrique ما شاء الله. انا نقولها رحم الله كل صانع تقليدي وضع يده وضع اللمسة ديالو في هذا البناء التاريخي، والله يرحم جميع المغاربة اللي توفاو وكانوا ساهموا في هذا العمل هذا وفي هذه المعلمة التاريخية، وحتى اللي باقيين احياء كذلك. تحياتي لكم جميعا. والله بحال الكسوف، يشبه الكسوف ما شاء الله. هانتم الاخوان قارب الان على الانغلاق وكأنه كسوف، سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هانتم الاخوان بقات فجوة صغيرة، سبحان الله. يا لقوه هذا السقف كيفاش كيتحرك ما شاء الله. الان والسقف كيتسد حتى ال connexion كتقال. تحياتي لكم، كنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. الى عجبكم like و partagez الاخوان. وها هو الان قد قفل بشكل تام، تقبل الله من الجميع. تحياتي لكم. كلشي كيصور تبارك الله، شوف كلشي كيصور ما شاء الله. عاش المغرب.